يتساءل بعض المتابعين عن غياب دور العلماء في واجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والإفتاء في قضايا مصيرية ومحورية في حياة الناس بل في حياة المجتمع. هل تتفق مع هذا الطرح أم أن لك عليه ملاحظات؟ هناك علماء يؤدون واجبهم ويقومون بواجب البيان، ولا يمكن أن يخلو منهم زمان من الأزمنة. يمكن أن يخلو مكان، لكن الزمان لا يخلو من واحد أو من بعض هؤلاء، لأن هذا يعني مما تقرر في الشرع وفي الخبر النبوي أنه لا تزال طائفة من أمتي قائمة بالحق، وأنه لا يخلو الزمان من قائم لله تبارك وتعالى بالحجة. لكن السؤال هنا في الكفاية، وأنه فعلا الكفاية حصل فيها خلل كبير لأسباب عديدة، يعني بعضها يرجع إلى تجفيف منابع العلم الشرعي وبالتالي إنتاج العلماء، وبالتالي صار عندنا يعني ضعف من حيث الكم في العلماء، كذلك ضعف من حيث النوع ونوعية العالم، ذلك العالم المتمكن الراسخ، ذلك العالم الموسوعي، ذلك العالم القادر على تحليل الواقع بشكل يعني يضم العناصر اللازمة لذلك التحليل. أيضا هذه النوعية من العالم هي أقل من غيرها. كذلك مزاحمة الخطاب العلمائي اليوم بكثير من الخطابات المنافسة والتي تظهر أكثر إقناعا لكثير من الناس، وكذلك الجانب الأخلاقي وموقف العالم يعني شجاعة وإقداما وحرصا على تبليغ رسالة الله ونحو ذلك. مع الأسف الشديد نحن اليوم نلاحظ أن كثيرا من العلماء جعلوا علمهم رهينا للشهادات ورهينا للامتيازات ورهينا للماديات، وهذا كثير وكثير جدا. يعني نرى العلماء لا يأمرون بالمعروف ولا ينهون عن المنكر ولا يحركون ساكنا، وترى هذا في قضايا كبيرة وليس قضايا عادية، قضايا كبيرة تتعلق ب يعني المجتمع، تتعلق باقتصاده، تتعلق بالسياسة، تتعلق بالشأن العام، ونرى يتكلم فيها التافه، تتكلم فيها الرويبضة، يتكلم فيها من هب ودب. لكن شيخ محمد، ما عسى العالم يفعل في واقع متغير ومتقلب تصنعه قوى كبرى ودول تعلمها جيدا، ما عساه يفعل في هذا الواقع الذي هو يرفضه أصلا؟ كيف سيصلحه؟ والله ربما هو يرى من زاويته أن الإصلاح بالاشتغال على القاعدة تعليما وتوجيها وإرشادا. هو الاشتغال على القاعدة هو الأصل، وهو ثغر لا ينبغي إخلاؤه، لكن إبداء الرأي العلمي الشرعي في القضايا التي تنزل بالأمة هذا ثغر لا يقل أهمية، ولا يجوز تركه ولا يجوز إخلاء هذا الثغر بأي وجه من الوجوه، لأن كثير من القضايا الآن صار يسمع فيها قول الرويبضة، صار يسمع فيها قول التافه، لا سيما اليوم مع وسائط التواصل الاجتماعي تنزل بالأمة القضية تلو الأخرى، وبالوطن القضية تلو الأخرى. طيب، هل العالم ملزم بالإفتاء في كل نازلة أو كل حدث وواقع؟ هو العالم كفرد من الأفراد لا يلزمه ذلك، لكن المؤسسة العلمائية إن صح التعبير وطائفة العلماء بتعبير أكثر موضوعية يلزمهم ذلك، ويجب أن يكون لهم قول. يعني غياب العلماء في بيان ما هو الأقرب إلى الشرع، الأقرب إلى أصوله والأقرب إلى قواعده من هذه النوازل ومن هذه القضايا، وترك هذا المجال يتكلم فيه غيرهم ممن يصلح وممن لا يصلح، لا شك أن هذه ثغرة كبيرة في الأمة، هذه ثغرة كبيرة جدا، وهي من أكبر مداخل الفساد ومن أكبر أسباب تأخر الإصلاح. فمع أن ربما هذا شيخ محمد، عذرا على المقاطعة، يرجعنا عن أي نوع من العلماء نتحدث رسميا أو غير رسميين. نعم. لأن كثير من العلماء يشاركون في مختلف القضايا التي تطرح مجتمعيا ويدافعون
وربما الآخرون يرون أن الشيخ الفلان والدكتور الشيخ الفلان قد كفى وأدى الواجب المتطلب بحق العلماء. نعم صحيح، غير أنه كما قلت المطلوب هنا هو واجب الكفاية. السؤال هو بطبيعة الحال إذا كان العالم يقدر بأن فتوى غيره أو توجيه غيره أو بيان غيره للأمر كاف فله أن يقدر ذلك وقد يكون معذورا، لكن الغالب الأعم أن كلمة العلماء صارت لا تصل، وأن الكفاية لا تتحقق، والكفاية لم تتحقق. وهذا أتحدث عن الشأن يعني الوطني والشأن الداخلي، وكذلك على مستوى قضايا الأمة. ونأخذ على سبيل المثال قضية مثل قضية القدس وفلسطين. نحن نعلم بأن علماء يتحدثون ويبينون ويؤدون الواجب، ولكن السؤال هل عندنا اكتفاء في ذلك؟ هل عندنا كفاية في ذلك؟ نحن نرى بأن يعني خطاب العلماء يتراجع وينحسر، ونرى أثر ذلك في مجتمعاتنا، بحيث أن المجتمعات صارت يعني أو صار كثير من الناس أو أغلبية الناس يهتمون بقضايا كرة القدم ولا يعرفون شيئا عن قضية القدس ولا يهتمون بها. هذا يدل على أن هناك خصاص. وقس على ذلك غيرها من القضايا، قضايا الأمة وقضايا الوطن. أعتقد بأن هناك ضعف وهناك قلة كفاية تجعل الحكم بالحق والعدل يلزمنا بأن ننبه على ذلك، وبأن هي فرصة لتوجيه الدعوة للعلماء للانخراط بشكل أكبر في قضايا مجتمعاتهم وأمتهم.